Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا بينة وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا صاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة Ini kita main ke rumah إلا keluarga Sam, Pak Samsul, Ibu Samira, dan Mas Sami. ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو مع أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة
Innallaha bikulli syai'in alim. Alam tara ilal ladzina nuhu 'anil najwa thumma ya'uduna lima yatanajawna bil itsmi wal 'udwani wa ma'siyatir rasul. وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير هل يا أيها الناس إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا كاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون حاد الله من حاد الله ورسوله ولو كانوا أو أبناء إخوان أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم أولئك حزب الله ألا حزب الله هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحرب ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله ورسوله
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما جفتم أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله فلله والرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه ثم فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تعجل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم
ولئن قتلتم لا ينصرونهم وإذ ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك وإني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدقا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله شهادة هو الرحمن الرحيم هو هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لا تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعل فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم
أن تبروهم تقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعون إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Sampai jam 8.15. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول
برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاء بالبأس قالوا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا أدلكم تجارة تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين أنصار الله قال الحواريون نحن أنصار فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على فأصبحوا ظاهرين بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين
أنكم أولياء لله دون من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يا الذين آمنوا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا بشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزل والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن لم تولوا فإنا على رسولنا البلاغ الله لا إله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما الكفر فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم أولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته وما قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاه سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن
يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني تحرم ما حل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما ويفعلون ما يؤمر. يا أيها الذين يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا اغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا ربي يجاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهم ما نسينا وعلمنا منهم ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين رب العالمين وهذه كل نية صالحة بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم شمل لهم الفاتحة kita ya saya membaca juz 28. Nah, tadi banyak sekali pelajaran bisa kita ambil ya. Suratnya sudah mulai banyak. Jadi ada hukum tentang zihar. Apa itu zihar? Jadi menyamakan istri itu dengan ibunya sendiri itu haram. Kamu mirip ibuku, nah, atau apa misalnya punggungmu itu mirip. Nah, kalau misalnya itu di Al-Quran itu diibaratkannya kayak punggung gitu. Punggungmu mirip dengan punggung ibuku gitu. Nah, itu intinya menyamakan ya. Kan fisik istri dengan ibu sendiri itu diharamkan, nggak boleh. Hmm. Maka apa? Jika seorang suami melakukan zihar, harus membayar kafarat ya, tebusan. Untuk supaya bisa uh, kembali ya bercumbu lagi gitu ya, berhubungan lagi dengan istrinya. Apa itu ziharnya? Itu pertama membebaskan budak, seorang budak. Sekarang udah nggak ada. Kemudian opsi kedua berpuasa 2 bulan berturut-turut. Yang ketiga memberi makan 60 orang miskin. Gitu ya. Jadi dipilih salah satu ini ketika melakukan zihar seorang suami. Nah, kata dalam hadis ada, barang siapa yang mengharamkan istrinya dengan zihar, maka ia harus memerdekakan seorang budak sebelum ia kembali berhubungan dengan istrinya. Jika tidak dapat memerdekakan seorang budak, maka ia harus berpuasa tadi 2 bulan berturut-turut. Jika tidak berpuasa, maka harus memberi makan 60 orang miskin. Kemudian tadi juga banyak disebutkan tentang konsep hijrah ya. Nah, dalam Islam ini hijrah itu apa? Meninggalkan atau berpindah dari suatu keadaan yang buruk kepada keadaan yang lebih baik. Itu namanya hijrah. Kalau zaman Rasulullah apa? Berpindah ya tempat dulu. Pindah tempat dari yang buruk ya, karena di Mekah itu dianiaya, kemudian tidak diterima dakwahnya. Akhirnya hijrahlah ke Madinah.
Tapi hijrah ini tidak lagi terbatas pada perpindahan fisik. Tapi kalau sekarang ini berkaitan dengan perilaku, perubahan perilaku kita, gaya hidup kita, meninggalkan kebiasaan buruk pun itu adalah salah satu dari usaha hijrah ya. Nah, misalnya dulunya bangunnya siang, terus kemudian hijrah nih, tekad Bismillah, bangun pagi gitu ya, supaya subuhnya nggak ketinggalan. Nah, itu juga merupakan salah satu bentuk hijrah ya, meningkatkan lebih baik lagi daripada sebelumnya. Nah, sekarang ini banyak apa fenomena FOMO ya, fear of missing out, jadi takut ketinggalan tren. Nah, itu juga harus di apa ya, harus disaring gitu ya, harus difilter apa saja sih tren sekarang ini yang boleh kita ikuti, apakah sesuai dengan agama kita, apakah sesuai dengan ajaran Allah, apakah sesuai dengan hal-hal yang bisa mendapatkan ridhonya Allah, atau malah sebaliknya. Itu harus dapat kita filter gitu ya. Karena sekarang ini udah semakin zaman ini semakin eh, tidak terbatas, semakin cepat berkembang. Ya. Apalagi anak-anak kita itu harus diperhatikan. Nah, untuk apa? Jadi hijrah ini kata Rasulullah untuk keselamatan, ya, keselamatan diri kita yang terutama. Dari apa? Dari maraknya perkembangan globalisasi dunia ini yang semakin tidak karuan. Kita nggak bisa menebak besok akan ada tren apa. Eh, apakah kita mau terus-terusan ikutan tren tersebut yang gak ada akhirnya, atau mengikuti petunjuk yang telah Allah tetapkan. Jadi kita ini nggak kata Rasulullah, eh, kita nanti akan bersama dengan siapa yang kita cintai. Jadi kalau misalnya kiblat kita sekarang misalnya suka ikutin tren-tren apa ya, eh, orang-orang misalnya apa ya, dari segi berpakaian ataupun misalnya dari segi apa omongan ya, biasanya anak-anak tuh sering ngomong-ngomong gaul gitu, bahasa gaul yang itu sebenarnya tidak ada manfaatnya. Nah itu kan ngikut-ngikutin tren. Nah itu harus kita apa ya, nasihati supaya dia bisa gitu ya mengikuti yang sesuai dengan standar ajaran Islam. Kemudian tadi juga diceritakan tentang eh, istri-istrinya Nabi Muhammad SAW. Nah, jadi yang paling dicintai, paling setia itu adalah Siti Khadijah. Ya. Nah, sampai usianya itu menemani Rasulullah ya, selama 25 tahun. Nah, setelah itu baru Rasulullah punya istri-istri yang lain sampai 11. Ya. Nah, itu dibolehkannya poligami, tapi dengan syarat harus dapat berperilaku adil, harus bijaksana, harus bisa menyamakan semuanya ya, tidak boleh dibeda-bedakan. Nah, tapi kalau dalam Al-Quran itu kan dibatasi sampai 4. Tapi kalau misalnya kamu nggak bisa, satu aja itu sudah cukup. Nah, di Al-Quran gitu ya. Jadi dalam melakukan poligami itu tidak semudah yang diucapkan, tapi banyak sekali aturan-aturan yang berlaku yang harus diterapkan dalam proses poligami tersebut. Ya. Tapi dan Rasulullah pun setelahnya itu setelah Khadijah meninggal itu banyak menikahi wanita-wanita itu untuk melindungi ya niatnya, nah, untuk keselamatan. Nah, dan juga bukan karena nafsu, karena yang dinikahi itu setelah itu adalah eh, apa, udah janda, udah tua gitu ya. Aisyah aja tuh yang terakhir yang muda. Nah, itu karena dia adalah anaknya dari Abu Bakar. Untuk apa? Karena masih muda, dia itu Allah tetapkan dia sebagai istrinya Rasulullah supaya apa? Nanti dapat mengambil pelajaran dan banyak sekali hadis-hadis yang disampaikan oleh Aisyah yang sampai kepada kita sampai sekarang ini. Ya. Salah satu hikmah yang bisa diambil. Hmm.
Kemudian juga tadi ada doa 1.000 dinar. Nah, ya. Pemayatakillah di surah Pemayatakillah ya jalan makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Pamayatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala likulli syai'in qadara. Apa manfaatnya? Baca doa 1.000 dinar ini setelah sholat boleh ya. Nah, itu adalah doa untuk bertawakal ya. Banyak sekali keajaibannya setelah membaca doa 1.000 dinar tersebut. Bisa mendapatkan apa perlindungan dari Allah, kemudian mendapatkan rezeki dari berbagai apa ya berbagai pintu. Min haitsu la yahtasib, tidak yang tidak dari mana saja yang tidak dikira-kira. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah fahuwa hasbuh, maka dia akan mendapatkannya. Innallaha balighu amrih qad ja'ala likulli syai'in qadar. Sesungguhnya Allah telah menetapkan segala sesuatu itu sesuai dengan takdirnya. Gitu. Boleh dibaca dan bisa diamalkan selama 40 hari, dibaca setiap sholat gitu ya, dibaca 7 kali, insya Allah akan mendapatkan sesuatu yang tidak kita niatkan, kebaikan tersebut. Misalnya kita mengingat sesuatu, insya Allah akan terbuka jalannya dengan mudah ya. Karena izinnya kaum. Sekian yang dapat disampaikan, semoga bermanfaat. Kita cukupkan dengan baca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Insyaallah besok lanjut ya, juz 9. Oke, waktu boleh silakan. Oke. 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 Satu, dua, tiga. Oke, barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustazah. Nah,